Buralarda bir yanık mermi olacaktı. Çok şükür hem de evet. حسن حسن حسن، خير ان شاء الله. هاي شنو؟ اقول ليش الدنيا جاي تمطر برا؟ لك حسوني ابو فلاح، ما تقول ليش بيك ضايج؟ شبيك؟ حتى بلوزك مغيم. امير، قوم عني، ترى روحي طالعه. طببها لك. شبيك يا حسون؟ امير، بعد يومين العيد. هي معود على واد، خليه يجي منشلع قلب الصيام. ولك يا صيام، مو عيد رمضان، عيد الحب. عيد الحب، عيد الحب، الله. شوف، رحت لازم عندك حبيبه تريد تعايدها. ولك يا حبيبه، تولي الحبيبه، اهم شيء اكو كليجه بالموضوع. ولك يا كليتشة، عيد الحب، ما سامع بها في فالنتاين؟ ابو فالنتاين، طبعا سامعها. وين؟ امي من صار عندها مفاصل كتب لي اياها الطبيب. طيب دراح كل شيء ما تفتهم بالحب. ولك شو عرفني بالحب يا معود يا حسن؟ والله ما تحكي لي انت شنو عيد الحب؟ الحب هو الهيام. انت يم بيتك والله، شبيك بعد؟ شبيك؟ ان الحب هو خاب دن كيف ان الحب هي. هسه تسولف ليش؟ بيك ضايج؟ امير، محتار شو اخذ لحبيبتي هديه. إيه؟ كل الناس متعوده بعيد الحب كل من ياخذ لحبيبته هديه دب احمر، وانا اريد فد شيء مختلف بس هم احمر. يعني هو هذا اللي محيرك؟ إيه. ايش تاخذ لها؟ ايش تاخذ لها؟ ايش تاخذ لها؟ اخذ لها معجون. لك يا معجون، عندي عيد ميلاد مرقة باميه لو عيد حب؟ حسن، مو انت هم حيرتني، انت مو قلت لي اريد شيء احمر؟ فد شيء احمر بس مختلف. مختلف، ايش تاخذ لها؟ اخذ لها رقيه، هم بطنها حمراء. طلع داخله مو احمر، شو اقول لها؟ قل لها عوضك بعيد الطالب. لا لا حسن، بشرفك سؤال، اني ما عندي حبيبه، يصير اخذ هديه لامي؟ إيه طبعا يصير، مو شرط تاخذ هديه لحبيبتك، يصير تاخذ لامك، لاختك، لزوجتك، للوطن. وذولا كلهم اشتري لهم؟ ومنين اجيب لهم فلوس؟ الا ابيع كليتي. إيه هاي خوش فكرة، انا حتبرع بكليتي لحبيبتي، هم حمراء وهم ماكو حمار قبلي مسويها. انا اشكرك امير، امير هواي اشكرك انا. ها شوف، لك حسن يا معود، تعال حسن، شوف هذا يريد يتبرع بكليته لحبيبته، هو بقاله سنه واحده ويتخرج. ولك حسن.